والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم؟ شخباركم؟ صدكم زينين؟ طبعا اليوم فكرة الفيديو راح تكون جميلة ومميزة، بما انه هي متكررة دائما عند بعض اليوتيوبر، بس راح تكون حلوة بالنسبة لبعض المشاهدين. فكرة الفيديو هي عبارة عن جولة في حسابي، ويلا نبلش. قبل ما نبلش لا تنسون ال like وال share وال subscribe، ويلا نبلش. اول شي عندنا هنا الفلوس والجواهر. اول شي الجواهر 72، كان 200 واكثر، بس اني فلست، اني جبت عن نفسي. والفلوس هاي الفلوس قدامكم. طبعا شنو نسيت انه شلون اقرأ العدد مال الفلوس لان اثار الاجازة، فان شاء الله قبل المدرسة شوية اقرأ الرياضيات واراجع كل شي نسيته. By the way، هذا التجميع مالتي، شوفوا ما بيحل بعد اجمع لان ما يستاهل الامر. وهنا حيواناتي، هنا النوادر، واحلى شي عندي هذا يجنن يخبل خيالي، اليوم حصلته. Okay، واحلى حيوان عندي من بعد النوادر هو هذا، شوفوا الجمل، انطتني اياه بنت خالي. المهم هنا ال followers اليوني مالتي، ال followers عددهم 254، والمنشورات 490، والمتابعة اللي أنا متابعتهم 227. هاي آخر صورة نزلتها قبل شهر، وبعد تعطل ما أقدر أنزل بعد، ما أدري ليش. By the way عادي. وهنا الأصدقاء 121، وأكو صديقات ما أدري صراحة عنهم. هاي الصديقة okay 18 يوم ما ظاهرة، ما أدري شنو السبب guys، يعني ما أدري. هاي هم 12 يوم، صراحة ما أدري، يعني الأمر شوية يخوف. المهم و level ي هنا 19، ما يعني ما أعرف شلون أوصل 20، أسوي ذني بس ما دوصل يعني 20، عادي يعني مو مشكلة، مو مهم. مهم الأخلاق. هنا هم ال faces، شوفوا ما باقي شوية وخلاص أخذتهم done ال face، بس يلا ما بدي اشتريهم. المهم هنا ذول ما يستاهلون اشتريهم، ردت اشتري بس لا قلت ما يستاهل ناس فلوسي. وهنا الطقومات صراحة أني كلش أحب يعني الطقم، بس يعني ما لبسه لأن هسه موديل يعني هيك شخصيات مو طقومات. صراحة يعجبني بس لا. هنا البدلات، هاي البدلة ربحتها بالكريسماس عن طريق الكارت الذهبي. هاي البدلة هم شوفوا أنا جمعت لهاي البدلة البنفسجية، فمو جمعت لها ورا ما اشتريتها انطوني هاي البدلة هدية، فيعني مو أنا اللي اشتريتها، فيعني شكرا PK XD. هنا أنا ال AI، هاي الفراشة كلش حلوة cute. Okay وهنا المشيات ما باقي شوي واخدتهم بس ما اريدهم. هاي مشية الزومبي عجبتني، يعني اطقطق بيها ويا صديقاتي، بس ان شاء الله عن قريب اشتريها. يعني صراحة الطقطقة ويا صديقاتي تستاهل ان اشتري هيك مشيات. وهنا الشعور، هذا الشعر هم ربحته عن طريق ال box مال هدية او مال هدايا، كلش فرحت. وهذا هم لا هذا ما ربحته، لا هذا اشتريته اني. ايه okay، بس هذا هيك اجى هدية من التجميع، ما ادري صراحة ما اتذكر، هاي هيك تحاديث كلش قديمة يعني. وهذا عندي شخصية بي، هاي الشخصية كلش حلوة cute. مهم يعني الناس كل ما اشوف اطلالتي تقول عليها حلوة، يعني هي صدق حلوة. هنا هذا الشعر. اشتريت تقريبا 3 باقات من باقات الدعاسيق، يعني الدعسوقة والقط الاسود وهاي الصفرة وهذا هم ربحته بالكريسماس. هذا حلو حلو كلش، طبقته باللون الاخضر. okay، بلون المفضل. هنا اللبس وكذا، شوفوا. okay، وهنا البناطيل. okay، هنا البناطيل كلش حلوة، انا احب هيج بناطيل، هيج بناطيل كلش حلوة هيج. شوف هذا تشارلز وهذا تشارلز، بس ما ينلبس هسه، يعني ما ينلبس بهاي السنة، هذا ينلبس بالقديم يعني، هسه كله موديلات وهاي، فعادي يلا. وهنا همين الاشياء هاي الكيوتة الكيوتة اللي تجنن. هذا الديناصور كلش كان عاجبني فما خليته بنفسي واشتريته. هاي هم ربحتها، سويت بيها زي كلش حلو هي والحذاء. okay، اما الخبزاية اللي وياها جبن مدري شنو ما ربحتها اني اللي اشتريتها ب25 جوهرة او ما اعرف ايش قد، ناسية صراحة. وهنا قفازات، واحلى قفاز عندي هذا دائما استخدمه. كنت اتمنى اشتري هذا الذهب يعني قبل ب2022 هيك، كنت اتمناه يعني. وهنا الاحذية، هسه راح اوريكم قصة هذا الحذاء. هسه شوف هذا قصته قصة، ظليت اجمع واجمع لحد ما اشتريته، واخير شي ما صار استخدمه هواي، وشلون يعني حققت فد انجاز يعني مني اشتريته، ما ادري احس. هذا بحسابي القديم مني اشتريت، حسيت انه اشتريت الحذاء okay مثل هذا بس fake يعني، by the way عادي كنت طفلة وكذا فعادي يلا. okay نرجع لحذائنا. okay راوتكم السماعات اني مو اي راوتكم اياها. وهنا النظارات، وهنا الاشياء الحلوة، وهنا الجنط، وهنا هسه راح اراويكم البيوت. البيوت كلش حلوة، انا احب هذا البيت، هذا البيت احسه هيك فد مريح وبارد يعني هيك كلش حلو. شوف صح شوية هوسة بس حلو يعني، شو مال اغنياء شو مال money. والمهم هسه خلينا نفتح هالهدية انا وياكم على حظكم يعني. بسم الله. wow حياتي بقت اجمل بكتير، انا حاسة فعلا بالتغيير. المهم ومع السلامة، ان شاء الله اشوفكم عن قريب، وان شاء الله هذا الفيديو ينزل لكم باكر. مع السلامة، ولا تنسون ال like والاشتراك. bye bye.